Bon, deuxième partie, deuxième travail à faire, calculer sous forme de tableau le coût d'achat, coût de production, coût de revient et le résultat analytique. يعني كنقدر نحط لك السؤال بطريقة أخرى يقول لك calculer sous forme de tableau jusqu'à l'obtention de résultats analytiques. يعني ما يقولش دير هادشي هو هنا سهل عليك. Bien. Donc, premier travail à faire, le coût d'achat de la matière première. Le coût d'achat de la matière première. Le coût d'achat, شنو كيساوي؟ Donc, le coût d'achat كيساوي le prix d'achat, bien sûr, plus les charges directes et indirectes. يعني première chose هي تحط la formule. Le coût d'achat شنو كيساوي؟ كيساوي le prix d'achat plus les charges directes et les charges indirectes. Bien. ملي كتحط قدامك لا فورمول كتعرف اشنو غادي دير في الطابلو. يعني الطابلو باش يخرج لك لو كو داشا في لا ديرنيير كاز خاصك دير واحد لا كاز ديال لو بري داشا واحد لا كاز ديال لي شارج انديريكت. يلا نديرو هادشي. دونك لو طابلو ها هو رسمناه هنايا. دونك بزاف كيقول لك لي طابلو ديال لا كونطابيليتي اناليتيك صعاب وكاين بزاف وكيفاش غادي نحفظو كل واحد. اسيدي لي طابلو ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ما كيتحفظوش. اللي كيتحفظ هو لا فورمول. علاش؟ ملي كتكون عارف لا فورمول كتعرف مثلا لو كو داشا يقال لو بري داشا بلس لي شارج ديريكت انديريكت اش كدير؟ كدير لا كاز الاولى بري داشا، لا كاز الثانيه لي شارج، و بيان سور لا كاز الاخرى هي لو كو داشا. يعني مادام عندك هنايا بلوس غادي دير هنايا بلوس غادي تحط بلوس وغادي تحط ولا بيان سور لا كونتيتي غتبقى لا ميم حيت لاشا كنشريو اون كونتيتي دوني. مزيان. دونك لو بري داشا منين جبناه؟ هاد لا بروميير كاز بري داشا ها هو معطيك هنايا في لي دوني. دونك عطيني كونتيتي بري اونيتير وحسبنا قبيله توتال. دونك فوالا لا كونتيتي اللي شرينا كيلوغرام بري اونيتير توتال. لي شارج انديريكت ديال لاشا منين جبناه؟ قبيله في لو طابلو ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير لقينا هاد لو سونتر ديال اشا درنا ليه لا ريبارتيسيون سيكوندير ديالو ودرنا لو نومبر دونيتي دوفر. يعني هنا علاش قلت لكم مزيان يبقى هادشي غادي الطابلو ديال لونيتي دوفر يكون تحت من الطابلو ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير. دونك لقينا هنايا بلي لو كو اونيتير ديال لونيتي دوفر داير 2 دراهم. يعني هنايا غنجيو غنديرو في لو بري اونيتير 2 دراهم ديال لي شارج انديريكت. لا كونتيتي هنايا في لا ناتور ديال لونيتي دوفر قال لك 1 كيلوغرام اشتي. يعني هنايا شحال شرينا من 1 كيلوغرام؟ فوالا شرينا 3950. دونك غنجيو هنا نديرو في لا كونتيتي 3950. On va multiplier la quantité fois le primiteur et يخرج لنا هاد لو شيفر. مزيان. دونك غادي نديرو التوتال ديال هاد لي دو مادام هنا لا فورمول كتقول لك بلوس وهنا لا كونتيتي بيان سور غتبقى لا ميم حيت شرينا هاد لا كونتيتي وغنديفيزيو لو توتال على لا كونتيتي باش غيخرج لنا لو بري. دونك فوالا حنايا درنا البروميير طابلو ديال لو كو داشا. Dans la même façon غنديرو لو كو دو برودكسيون. غنعاودو نكتبو لا فورمول. Le coût de production, qu'est-ce qui c'est le coût d'achat plus les charges directes plus les charges indirectes. Bien. Donc, on a le coût d'achat. On a déjà calculé. Donc, on va dire la quantité. 50 prix unitaire. Puis, le total. Bien. Les charges directes. Les charges directes, déjà, non. Les données, on a la main d'œuvre 60 heures à 50 dirhams l'heure. Donc on va dire quantité 60 heures à 50 dirhams l'heure. On va dire le total 60 fois 50, ça va être 3000. Les charges indirectes. Donc les charges indirectes on va de la même façon on va عندنا لاشا سالينا منو عندنا لاتولي ماشي ديستريبيوسيون بيان سور لاتولي. دونك لاتولي ملي درنا لا ريبارتيسيون سيكوندير ديالو خرجنا هاد الشيء درنا لي زونيتي دور لقينا بلي كل اون اور ديال مان دور فيها بيان سور لو كو اونيتير ديالو لقينا لو نومبر يعني هو لو ميم اللي درناه هنايا اي بيان سور لو كو دونيتي دور. دونك بحال قبيله غادي نعاودو نديرو هاد لو كو دونيتي دور غنعاودو نكتبو هنايا
Donc 135. Yak. Donc on a la quantité, il y a 1 heure de main d'œuvre. نرجعو عاوتاني لهنا شحال من 1 heure de main d'œuvre درنا 60 heures. Donc نجيو هنايا غنكتبو 60 heures. Multiplication 60 fois 135 il y a 8100. رجعوا de la même façon اللي درنا الفوق نرجعو هنا coût de production égale coût d'achat. Donc ها هو coût d'achat total ديالو charge indirecte charge directe bien sûr total ديالو indirect. Donc l'addition هنايا قلنا plus donc غنديرو l'addition ديال هادشي هنايا اللي هي 2000 plus 3000 plus 1100. Donc يخرج لنا un montant ديال 32 8 2 5. دونك حسبنا لو توتال جبنا هنا علينا لا كونتيتي اش غادي نديرو فيها. دونك لا كونتيتي غادي نرجعو نخفر المعطيات. قالك برودكسيون دو موا يعني شحال برودويزنا في الموا 1200 يعني لا كونتيتي ديال لا برودكسيون غتكون هي 1200. بقى لينا نقسمو عاوتاني هذا على هذا. دونك سا فا نو فيغ نقسم على 1200 donc 27,35. Donc voilà pour le coût de production. Même chose عاوتاني حسبنا شاكان بوحدو درنا لاديسيون ديالهم. شفنا بلي هنايا كنديرو لاديسيون ديال كلشي مي هنايا لا ما كنديروش هاد لاديسيون ديال لي كونتيتي كنديرو لا كونتيتي برودويت حيت ني با لوجيك دير لاديسيون ديال لا كونتيتي ديال لي زاشا مع لاديسيون هنايا هذا بالكيلو هنا هذا بليزور يعني ما غاديش دير الكيلو مع ليزور. هنايا لوجيكمون كنمشيو كنديرو شحال برودويزينا في هذيك لا بيريود دوني كتكون معطياني. وصلنا دابا لو كو دو روفيان. دونك عاوتاني ميم ميثود ديجا كتشوفو تا لا ستركتور ديال لي طابلو راه الي لا ميم ديما كونتيتي بريونيتير توتال. دونك اول حاجه كنديرو كنكتبو لا فورمول حاجه اللي الي اسونسييل. كتب لا فورمول كو دو روفيان ايغال كو دو برودكسيون ديال لي برودوي فوندو ماشي كاع ديال كاع لي برودوي ماركادو لي برودوي اللي اون برودوي مي غير ديال لي برودوي فوندو plus charge directe et indirecte ديال la distribution. مزيان دونك في هاد لا بروميير كاز بحال ديما coût de production produit vendu. مزيان هنايا قلنا لي charge directe et indirecte دونك عندنا charge بي غادي يخرج لنا لو coût de revient في لا كاز الاخر. مزيان coût de production des produits vendus يعني déjà أول حاجة soit vendu soit ماشي vendu le prix unitaire ديال un produit اللي on a produit هو هذا دونك غادي نجيو هنايا غنكتبو 35 mais la quantité des produits اللي on a vendu ماشي هي اللي on a produit دونك غادي نرجعو لي دوني اش كيقولك لا برودكسيون دو موا هي هادي مي لي فونت دو موا يعني مشاو هنا عندنا 1200 هنا يلاه عندنا 1140. يمكن هادوك اللي ما تباعوش يمكن اللي زاد لي شي ولا خرج فيهم ان ديفو ولا حنا ماشي شغلنا اللي قالوا لنا هما لي فونت دو موا هما هادو. دونك غادي نجيو نكتبو في لي كونتيتي 140 encore une fois multiplication شي ولا هادي دونك غادي تخرج لنا هنايا 31,179 les charges. Donc هنايا d'après les données ما عندناش des charges directes. نرجعو هنايا للطابلو ديال la répartition secondaire مرة أخرى غنلقاو les charges indirectes de la distribution. دونك عندنا فيهم le coût de l'unité d'œuvre هو 6,66. دونك غادي نكتبو هنايا مزيان la quantité bien sûr قال لك pour unité vendue يعني شحال معنا هنا في لا كونتيتي معنا
100, 1000, 140. Encore une fois, la calculatrice, 1140 fois 6,66, ça donne 7592. Bien. Donc, la relation il dit que le coût de revient égale le coût de production des produits vendus, voilà, plus les charges. Donc, on dirait le total des choses. Le total des ventes, 3800. 4, 38 771. On a la quantité bien sûr des vendus. On va نديرو la division. Donc دائما كنقسمو هذا على هذا. غتجينا 0,01. Donc voilà, le coût de revient unitaire moins 34,01. يعني كل برودوي الا بغينا نبيعوه اون يونيتي الا بغينا نبيعوها بلا خساره بلا رباح، يعني غير بشحال تقامت خصنا نبيعوها 34,01 soit disant 34. Nous voilà donc avec le dernier tableau et voilà le résultat. Donc le résultat d'après la formule, on voit le chiffre d'affaires moins le coût de revient. Voilà. Le chiffre d'affaires même les données نقدروا نجيبوه. الشيخ d'affaires ما عطيناش لي données مي يمكن لنا نجبدوه. لي فون دو موا نورمالمون كنعرفو لو شيفر d'affaires هو شحال بعنا بشحال بعنا، يعني شحال بعنا لا كونتيتي فوا بشحال بعنا، يعني لي زونيتي فوندو فوا لو بري. يعني ملي غنجيو هنايا اش غادي نديرو لي زونيتي فوندو اللي هما 100 1140. لو بري اونيتير بعنا 40 درهم، وغنديرو l'addition اللي هي bien. Le coût de revient هو اللي حسبنا دابا. Donc 140 le prix unitaire لقيناه هو 0,01 et le total donc 1,4. donc le résultat هو هادشي donc موان هذا. يعني من هنا قبيله كنا كنديرو بلوس، يعني كنا كنجمعو هاد لي دو كاز. دابا عندنا موان يعني غنديرو موان، يعني شيفر دافير موان الكود دو رافير. مزيان لو توتال عندنا لا كالكولاتريس موان 7,4. دونك هنايا عندنا 8 2 8 6. La quantité bien sûr c'est la même et le prix unitaire à 40 moins 34,01 donc 5 yani soi-disant 6. Yani dans chaque unité vendue l'entreprise elle gagne 6 dirhams. Donc c'est tout pour les coûts complets. Je n'allais pas vous le cameler, même la répartition secondaire, ça le résultat. Donc voilà, c'est très facile, mais il n'y a rien de sorcier. Donc après, on va les coûts partiels.